السلام عليكم. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ الامور مزيانه؟ كيديروا مع الصحيحه؟ كلشي بخير. مرحبا بكم في قناه يوميات اروى وعمار. اليوم ان شاء الله جبت لكم الطريقه ديال الترقاد الحامض المصير. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتستافدوا معايا بهذه الطريقه هذه، وندوزو ان شاء الله الفيديو ونشوفوا الطريقه ديال التحضير ديالو. ولهاد الوصفه هذه كنحتاجو الحامض البلدي اللي كيكون بحار مدور ومكعص هكذا شويه على هذا الشكل هذا، واللون ديالو كيكون قريب للاورانج، ماشي هذاك الخضر وماشي الصفر اللي كيكون مايل شويه للاورانج. مهم ان شاء الله كنحتاجو غير الملحه والزيت البلديه وبطبيعه الحال الحامض البلدي. ندوزو للطريقه ديال التحضير. من بعد ما كنغسلوه وكنخليوه حتى كينشف، كناخدو كاسرولة ولا قميله صغيره، كنديرو فيها الماء كيبدا يسخن. يلا كيبدا يدفى شويه كنحطو فيه الحامض وكنحسبوا ليه 3 ديال الدقائق، ماشي حتى طيب الجلده ديالو، غير شويه يسخن حتى هو ونحيدوه نخليوه حتى ينشف. وهنا كيف ما كتلاحظوا بدات الغليه يلا باديه كطلع، يلا بدا كيسخن. من هنا كنحسبوا 3 ديال الدقائق، والعافيه ما كتكونش مجهده بزاف. كنكونوا موجدين فيه غادي يتصفى، غير كيقطر من ديك الماء كنخليوه حتى كيبرد شويه وكنمحيوه بالفوطه مزيان ما يبقى فيه حتى شي قطره ديال الماء. وبالنسبه للقرعه اللي غادي نديروه فيها، حتى هي خاصها تكون ناشفه ما فيها حتى قطره ديال الماء. وكيف ما كتعرفوا دابا هذه هي الوقيته ديال الحامض البلدي، بنحدو دابا موجود نستافدوا منه، لان كنحتاجوه بزاف ديال الوصفات، تقريبا العام كله كنحتاجوه. ويلا يدوز لينا العام. انا باقي عندي واحد 3 القراعي كبارين ديال العام اللي فات، تنوريكم ان شاء الله كيفاش ولا من بعد. ودابا وجدت غير 1 الكيلو، ان شاء الله باقي غادي نزيد نوجد. حنا الحامض نشفناه وبرد، كنبداو نفتحوا الحامض من الفوق وكندورو الجهه الاخرى، كنديروا الفتحه العكس ديال الفتحه الاولى، اولا بغيتو ديروا ليه علامه زائد من الفوق وتخليه مشدود من التحت، ماشي تقسموا الحامضه كلها. كنبداو نعمروا بالمعلقه ديال الملحه في كل فتحه، وكنديروه في القريعات، وكنبقاو كل فيما كنزيدوا شي حامضه كنضغطوا مزيان. واخا يبان لكم الماء كيهبط من الحامض ماشي مشكل، لان الحامض شحال ما عمرتي القرعه مزيان شحال ما كيعطيك النتيجه كتكون زوينه. خاصك تزاحميه، واخا كتبان لك عندك شي حامضه ما عندكش فين تزيدي ديريها، غير بركي مزيان وضغطي وسدي عليها هزمتيها مزيان. وضروري باش تفادوا ان الحامض يغمل كديروا ليه فيلم اليمونتير من الفوق ولا شي بلاستيك عاد باش كتسدوه بالغطايه. هذه الطريقه كيفاش كنفتحوا الحامضه، وهنا كنفتحوها عكس الاتجاه ديال الفتحه الاولى. المكون اللي قلت لكم هو اللي كيخلي الحامض معسل، هو ديك النقيطات ولا ديك المعلقه اللي كنديروها من الفوق ديال الزيت البلديه، راه كتعطي واحد النتيجه رائعه للحامض، كيجي معسل وكيجي بنين. الا جربتوها ما باقيش غادي تستغنوا عليها، غتعجبكم هاد الطريقه هذه. نتمنى يكون الشرح ديالي واضح. نبقاو تضغطوا بهاد الطريقه هذه. بحال دابا هاد القرعه هذه مازال فين نزيد فيها شي حامضه واخا كتبان لكم عمرات. مهم كنبقاو غاديين بهاد الطريقه حتى كنكملوا الحامض كله. واللي بغات الحامض يعطيها حتى اللون في الطياب، نضيف في هاد المرحله هذه ندير زعفران الحر مع الملحه وتدخلو وسط الحامض، راه كيجي فيه واحد اللوين زوين. ان شاء الله شي مره غادي نشاركو معاكم.
واللي كانت مزروبه على هذا الحامض هذا وبغات تبدا تستعملو في الطياب ديالها، غير ديرو في بلاصه مظلمه وتخليه لمده ديال 15 يوم، وتاكد ان القرعه ما تدخلها كاع الهواء في خطره. دير لها بلاستيك مزيان كيف ما قلت لكم، صافي كيولي ليها الحامض واجد، وراه كيبقى حتى العام عامين 3 سنين، شحال ما قدام شحال ما كيزيد كيجي بنين في الطياب. وبارطاجيو هذا الفيديو باش كلشي يستافد معنا، واللي باقا ما شاركاتش مرحبا بك، شاركي في القناه وشوفي لي فيديو اللي دايره في القناه ديالي، ان شاء الله يعجبوك، وبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم، وشجعونا بلايك وكومونتير، وشكرا على الدعم ديالكم. ها انتما شوفوا الماء، شوفوا الماء كيفاش كيخرج منها. هنا راه غادي نسدها غير بيد ما نسالي قرعه الاخرى، عاد باش ندير لهم بجوجهم الزيت باش ما يبداش يدخل الهواء من دابا. هنا كملنا القرعه الثانيه، كيلو خرج ليا 2 قريعات صغارين. غادي ندير لها ديك معلقه كبيره ديال الزيت البلديه وغادي نسد عليها مباشره. صافي ما كنعاودوش نحلوها، كنخليوها حتى كدوز 15 يوم وكنوليو كنستعملوها. نتمنى من الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، واللي باقا كاع ما خدات الحامض راه الوقت ديالو قريب يخرج، ما كيبقاش بزاف، خديه وجربيه بالطريقه ديالي وردي عليا الخبار. هنا ها هو الماء كيبان لكم بوحدو كبدا كيخرج من الحامض، راه كتبقى الماء كيقطر حتى كتعمر القرعه كامله. هذا هو الحامض اللي قلت لكم ديال العام اللي فات، شوفوا اللوين كيفاش كيجي فيه، راه كيجي واعر في الطاجين في الطنجيه، اي حاجه كتحتاج الحامض بحال الدجاج اللي بالتغميره، راه ماشي هو الحامض ديال الزنقه، هذا حاجه وحده اخرى. مهم نخليكم دابا ان شاء الله لوصفه جديده وطبق جديد، تهلاو في راسكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.